السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتورة أسماء أبو زيد. النهاردة هنكمل مع بعض شرح الجزء الثاني من موديول الموبايل ابليكيشن تحول رقمي عربي. قبل ما أبدأ في شرح الجزء الثاني نفتكر مع بعض احنا أخدنا ايه في الجزء الأولاني عشان نقدر نربط المعلومات كلها ببعض. أخدنا الأجهزة الذكية، أخدنا 4 أنواع منهم، شرحنا كل نوع، وزي ما احنا معودينكم إن احنا كل جزء بيتشرح وراه بيجي الأسئلة اللي جت في الامتحانات. بعد كده عرفنا مكونات الهاتف الذكي اللي أنا عندي 8 مكونات، عرفناهم بالتفصيل وأخدنا الأسئلة. وتقنيات الاتصال والتوصيل اخدنا منهم 5 انواع وعرفنا برضو كل نوع بالتفصيل. وبعد كده عرفنا انواع الهواتف الذكيه اللي انا عندي كذا نوع من انواع الهواتف، وعرفنا ان مصر بتصنع تليفونات اللي هي ماركه سامسونج وانفينكس وفيفو. وكمان انظمه تشغيل الهواتف الذكيه عرفنا 3 انواع من انظمه التشغيل، اندرويد والاي او اس والهارموني. ودلوقتي هنكمل مع بعض شرح الجزء الثاني من موديول الموبايل ابلكيشنز. اول حاجه هنعرفها في الجزء ده اللي هو معايير لاختيار هاتف الذكي الانسب. يعني لما اجي اشتري تليفون او هاتف ذكي، ايه هي المعايير اللي انا المفروض احطها في بالي علشان اقدر اجيب حاجه مناسبه ليا. هنا المعلومات في الجزئيه دي بسيطه جدا، جبناها لكم على شكل اسئله اللي هي بالفعل جت في الامتحانات. فنمسك مع بعض كده. اول معلومه بيقول لي يجب التاكد من توفر احدث اصدار لنظام التشغيل على الهاتف المراد شراؤه لضمان الحصول على احدث التقنيات لتشغيل كافه خواص التطبيقات مع الحصول على افضل حمايه وامان للبيانات. يعني بيقول لي ان انا قبل ما اشتري التليفون لازم اتاكد ان التليفون ده موجود فيه احدث اصدار لنظام التشغيل، علشان لو موجود فيه احدث الاصدار لنظام التشغيل هقدر اشغل كل التطبيقات وكل الخواص هقدر استفاد منها، وكمان هقدر احصل على افضل حمايه وامان للبيانات. فطبعا الاجابه هتكون صحيحه. المعلومه رقم 2، عند شرائك لهاتف ذكي جديد لابد من تحديد احتياجاتك بشكل دقيق، فكلما زادت وظائف الهاتف وخصائصه كلما زاد ثمنه. طبعا الاجابه صحيحه. هنا المعلومه على شقين. الشق الاولاني من المهم اللي انا قبل ما اشتري تليفون اللي انا اكون محدده بالظبط ايه هي احتياجاتي عشان اقدر اشتري جهاز فيه كل الاحتياجات ومناسب ليا. الشق الثاني من المعلومه بيقول لي كلما زادت وظائف الهاتف وخصائصه كلما زاد ثمنه. يعني كل ما كان التليفون فيه خصائص كتير كل ما ثمنه ايه بيزيد. رقم 3 معايا بيقول لي عند شراء هاتف ذكي جديد يمكن الاعتماد على مساحه تخزينيه ذات ال 32 جيجا بايت. طبعا دي مساحه تخزينيه اصبحت في الوقت الحالي صغيره، ولكن يفضل الا تقل عن 128 جيجا بايت. اخر معلومه في البوينت دي، اذا كنت من هواة التقاط الصور وتسجيل الفيديوهات فيجب الاهتمام بايه عند شراء هاتف جديد؟ طبعا لازم اهتم بالمساحه التخزينيه علشان التقاط الصور وتسجيل الفيديوهات تتطلب مساحه كبيره. نيجي عند تاني حاجه هنتطرق ليها في الجزء التاني اللي هي نصائح لاطاله عمر البطاريه. اي تليفون واي جهاز في الدنيا فيه بطاريه، فانا ايه هي النصايح اللي انا هتبعها عشان اقدر احافظ على البطاريه بتاعتها واطول من عمرها؟ برضو لخصت لكم النقط المهمه هنا على شكل اسئله. اول سؤال معايا يقول لي ينصح بضبط السطوع لا يتم تغيير تلقائيا حسب اضاءه البنيه المحيطه اثناء تشغيل الهاتف للمحافظه على البطاريه. يعني لو انا ظبطت تليفون سطوع اللي هو يتغير تلقائيا، يعني على حسب اضاءه البنيه. انا دلوقتي قاعده في اوضه الاضاءه بتاعتها خافته، يعني اضاءتها بسيطه او ضئيله، فانا لو ظابطه السطوع الموجود على التليفون تلقائي فهو تلقائيا هيبتدي يعلي لي الاضاءه. طب انا لو قاعده في غرفه لا اضاءتها قويه جدا فهو تلقائيا هيقلل من الاضاءه بحيث برضو تكون مناسبه ليا. فكده انا بقدر احافظ على ايه؟ على البطاريه، لان البطاريه هي المسؤوله اصلا عن توفير الطاقه للجهاز اللي انا شغاله عليه، وبالتالي بيظبط لي الاضاءه وبيظبط لي حاجات كتير. فلو تلقائيا هو ابتدي ايه يظبطها لي لوحده. لكن لو انا ظبطها على درجه سطوع معينه فسواء كانت الاضاءه اللي انا قاعده فيها قويه او ضعيفه ما بتحركش منها، وبالتالي بيستهلك طاقة كبيرة من البطارية. الإجابة هتكون إيه؟ صحيحة. تاني معلومة، ينصح بإيقاف تشغيل الواي فاي عندما لا يكون قيد الاستخدام للمحافظة على البطارية. طبعا الإجابة صحيحة، لأن أنا حتى لو مش نشطة عليه في الوقت الحالي وسايباه طول ما النت مفتوح طول ما التطبيق على طول إيه؟ شغال، ده إهدار للطاقة. تالت معلومة معايا، يوصى بإيقاف تشغيل الشاشة تلقائيا بعد 30 دقيقة من عدم الاستخدام للحفاظ على البطارية. أنا لو مش شغالة على التليفون يفضل إن هو يتقفل بعد عدد
قليل من الثواني مش من الدقايق. 30 دقيقة نص ساعة ده كبير جدا يقفل، فالإجابة هتكون خطأ، ومفروض بدل 30 دقيقة هتكون إيه؟ ثواني. آخر معلومة هنا يقول لي ينصح باتباع التعليمات الآتية للحفاظ على البطارية ما عدا، يعني كل النقط اللي هنقرأها دلوقتي صالحة اللي أنا استخدمها علشان أقدر أحافظ على البطارية ما عدا نقطة واحدة. تعالى نقرأهم مع بعض. استخدام الشاحن الأصلي والكابلات الأصلية للشاحن، ده مهم جدا عشان أقدر أحافظ على البطارية. استخدام خلفية داكنة، برضو ده بيقلل من السطوع وبالتالي بيوفر الطاقة. تفعيل وضع المظهر الداكن أو الوضع الليلي، برضو بيحافظوا على البطارية ويوفروا من الطاقة. تشغيل خاصية الاهتزاز، بالعكس ده انا لما بشغل خاصيه الاهتزاز دي بتستهلك طاقه عاليه وبالتالي بتهدر كم كبير من الطاقه الموجوده في البطاريه، فالاجابه هتكون ايه؟ هي دي. نيجي عند تالت حاجة هنعرفها في الجزء التاني، هي حماية الهاتف من الاختراق وأمن البيانات والحسابات. عندي هنا 4 حاجات. أولا إعدادات حماية الهاتف، وإعدادات حماية البيانات، وإعدادات حماية الحسابات الشخصية، وإعدادات حماية الحسابات المصرفية والتعاملات المالية. دلوقتي هنعرف طريقة الحماية في كل حاجة فيهم. أول حاجة إعدادات حماية الهاتف، أعمل ضبط للجهاز على القفل تلقائيا في حالة عدم الاستخدام. رقم 2 استخدام خاصية قفل الهاتف الذكي بالرقم السري او بالنمط او بصمات الاصابع او خاصيه التعرف على الوجه، ودي كلنا اغلبنا دلوقتي عارفها وعاملها. رقم 3 تفعيل خدمه العثور على الهاتف اللي هو فايند ماي فون، يعني لا قدر الله لو التليفون وقع مني او مش لاقياه، ممكن من خلال الخاصيه دي لو انا مفعلاها على التليفون اقدر الاقي التليفون بتاعي ان شاء الله بكل سهوله، اسمها فايند ماي فون. رابع حاجه ايقاف البلوتوث عند عدم استخدامه، لاني زي ما قلت لكم واكدت عليكم في الجزء الاولاني ان البلوتوث دي وسيلة زي ما احنا عرفنا ان هي بتنقل البيانات بين جهازين، فخلاص بعد ما انا حصل عملية النقل دي المفروض اقفل الواي فاي على طول. ليه؟ لاني ممكن اي شبكة متفيرسة تخترق الهاتف بتاعي من خلال الايه؟ البلوتوث لو انا فاتحاه، فالمهم ان انا بعد ما اخلص استخدام البلوتوث اروح اعمل ايه؟ اقفله. فهي دي ال4 خطوات عشان اقدر اعمل حماية للهاتف. تاني حاجة هنعرفها اعدادات حماية البيانات، ازاي اقدر احمي البيانات بتاعتي. برضو في 4 خطوات. اول حاجه تجنب تثبيت التطبيقات من خارج المتجر الرسمي اللي هو جوجل بلاي او ابل ستور. طبعا انا لو النظام بتاعي اندرويد بالتالي المتجر هيبقى اسمه جوجل بلاي، ولو نظام التشغيل اي او اس وبالتالي المتجر اللي انا هقدر انزله هو اسمه ابل ستور. فبيقول لي هنا يفضل ان انا ما اعملش تنزيل على التليفون لاي تطبيق خارج المتجر دي. ليه؟ لان المتاجر دي بتوفر حمايه للتطبيقات الموجوده عليها. رقم 2 استخدام حمايه جوجل اللي هو جوجل بروتكت. رقم 3 يجب اعطاء الاذونات المطلوبه فقط لوظيفه التطبيق. يعني انا دلوقتي منزله تطبيق وليكن فيديو ميكر اللي هو برنامج بيصنع فيديوهات، فالبرنامج ده محتاج اذونات معينه، محتاج مثلا اذونات انه يوصل للملفات، ومحتاج اذونات ان هو يوصل للكاميرا، ومحتاج اذونات تانية كتير. فانا طالما مش هحتاج التطبيق ده في الحاجه دي اروح مدوش الاذن، يعني انا مش هعمل مكالمات من خلال التطبيق، خلاص يبقى انا ما فعلش الاذن ده، افعل بس الحاجات اللي هي تعيق استخدام التطبيق. رقم 4 تجنب شبكات الواي فاي في الاماكن العامه. يعني الاماكن العامه في الاغلب مثلا زي الكافيهات بتبقى في شبكه واي فاي اسمها شبكه واي فاي عامه للناس اللي موجوده في الكافيه كلها ممكن تستخدمها، ففي الاغلب بتكون وسيله كبيره جدا لاختراق الهاتف واختراق امنه. تالت حاجه هنعرفها اللي هي اعدادات حمايه الحسابات الشخصيه. حسابات شخصيه زي الفيسبوك، طبعا لازم اعمل حاجه اسمها استخدام كلمات مرور قويه، يعني باسورد قوي وما يكونش سهل ان اي حد يخمنه ويكتبه. رقم 2 استخدام وضع المصادقه الثنائيه اللي اسمها 2 فاكتور اوثنتيكيشن، هي طريقه امنيه لاداره الهويه. والوصول تتطلب شكلين من اشكال التعريف للوصول الى الموارد والبيانات، او عباره عن مفتاحين لتسجيل الدخول للحساب الالكتروني. يعني هي عباره عن طريقتين من الطرق الامنيه ان هي تقدر تخليك تدخل للتطبيق، فحتى لو حد من بره حاول انه يوصل لطريقه واحده من الطرق دي مش هيقدر يوصل للطريقه الثانيه. فاذا استخدام وضع المصادقه الثنائيه من الطرق لحمايه الحسابات الشخصيه. رابع حاجه اسمها اعدادات حمايه الحسابات المصرفيه والتعاملات الماليه اللي هو فيزا، يعني الفيزا البنكيه اللي انا بستخدمها. اول حاجه عدم اعطاء اي شخص المعلومات المدونه على كروت التعاملات المصرفيه زي رمز التحقق من صحه البطاقه اللي اسمها CVV المدون على ظهر الكارت، وده يتكون من ارقام وحروف. المعلومه دي مهمه جدا ودايما موضوع اسئله في الامتحانات. يعني اي فيزا معانا ممكن دلوقتي نمسكها ونبص عليها هنلاقي في ظهر الكارت فيه رقم مكون من ارقام وحروف.
الرقم ده اسمه رقم السي في في اللي هو رمز التحقق من صحة البطاقة. الرقم ده مهم جدا اللي انا ما ادهوش لاي بني ادم. استخدم كلمة المرور OTP الصالحة لمرة واحدة، وهي عبارة عن كلمة مرور صالحة لعدة دقائق لتأمين المعاملات البنكية. تمام. بعد كده في تسوق من المواقع والتطبيقات الموثقة فقط من خلال النظر لنطاق الموقع، حيث تجد به الامتداد بتاعه اسمه HTTPS بدلا من HTTP. يعني لما اجي اعمل تسوق او اشتري حاجة من على مواقع إلكترونية لازم اتاكد من ان الموقع ده موثوق فيه. ازاي؟ ان اول اللينك فيه الامتداد اللي هو HTTPS، لو ما فيهوش حرف الاس اللي هو اصلا اختصار سيف يبقى اذا الموقع ده مش امن، ولو لقيناه بالاتش تي تي بي بس من غير الاس لا يبقى انا شك ان الموقع ده مش امن ويفضل عدم التعامل معاه. ناخد بقى الاسئله اللي جت على الجزء ده. اول سؤال معايا، وضع المصادقه الثنائيه اللي هو تو فاكتور اوثنتيكيشن عباره عن مفتاحين لتسجيل الدخول للحساب الالكتروني. طبعا الاجابه صحيحه، احنا لسه قايلينها. تاني سؤال، من وسائل قفل الهاتف الذكي خاصيه التعرف على الوجه. طبعا صح. يجب عمل كلمة سر قوية تتكون من أحرف وأرقام ورموز للمحافظة على الحسابات الإلكترونية. الإجابة صحيحة. للمحافظة على أمان هاتفك الذكي ينصح بإغلاق خيار تثبيت التطبيقات مجهولة المصدر. طبعا إجابة صحيحة. رمز التحقق CVV لسه قايله لكم عليه من وسائل حماية الكروت البنكية. طبعا الإجابة صح. يجب ألا يتطلع أحد على قيمة التحقق المكتوبة على ظهر البطاقة المصرفية، قصده بالCVV، إلا صاحب البطاقة. طبعا الإجابة صحيحة. من وسائل قفل الهاتف الذكي خاصية التعرف على الوجه. صح. من وسائل قفل الهاتف الذكي استخدام بصمة الإصبع. الإجابة صح. يمكن التسوق والشراء بأمان عبر الإنترنت من أي موقع إلكتروني. قلنا غلط. يفضل ان انا اتعامل مع المواقع اللي هي اللينك بتاعها بادئ بال HTTPS، الاس دي اختصار لسيف. يقول لي اخر سؤال في صح وغلط، من وسائل قفل الهاتف الذكي استخدام رمز التحقق CVV. غلط. الCVV دي خاصة بالكروت البنكية، فانا لو عايزة اقفل الهاتف الذكي هو من خلال الرقم السري والنمط وبصمات الاصابع. ناخد بقى الاسئلة اللي هي اختياري. هي طريقة امنية لادارة الهوية والوصول تتطلب شكلين من اشكال التعريف للوصول الى الموارد والبيانات. احنا طالما اول ما اشوف كلمة شكلين على طول يبقى وضع المصادقة الثنائية، شكلين يبقى ثنائية. رمز ايه هو عبارة عن كلمة مرور صالحة لعدة دقائق لتأمين المعاملات البنكية، قلنا اللي هي OTP. رمز تحقق ايه المدون على البطاقة البنكية يتكون من أرقام وحروف، قلنا CVV. الطرق التالية تعتبر من وسائل قفل الهاتف الذكي ما عدا ايه؟ ما عدا نشوف كده خاصية التعرف على الوجه، لا من طرق قفل الهاتف الذكي بصمة الأصابع نفس الكلام والنمط نفس الكلام، يبقى ما عدا تحديد الموقع. بكده نكون خلصنا شرح الجزء ده. نيجي عند معلومات جديدة وهي تخص تطبيقات الجوال اللي هو الموبايل ابليكيشنز. يقول لي يظهر تطبيق الجوال في شكل أيقونة على الجوال، عند الضغط عليه يقوم بفتح التطبيق، وبتقسم فئات تطبيقات الأجهزة المحمولة حسب الاستخدام. دلوقتي احنا هنتعرض للتطبيقات الموجودة على الهواتف الذكية والغرض من كل تطبيق. قبل ما نبدأ في شرح الجزء ده ما تنسوش تدعمونا بشير ولايك للقناة عشان نقدر نقدم لكم كل جديد. وفي وسيلة جديدة لدعمنا وهي سانكس، ممكن تستخدموها، ولو في حد عنده أي استفسار يقدر تكتب لنا في الكومنتات وإن شاء الله نرد عليه. نكمل مع بعض الشرح. يقول لي اول تطبيق حاجه اسمها Apiri.io، ده تتيح انشاء وتطوير التطبيقات الخاصه بنظام الاي او اس والايه والاندرويد. يعني هو الابلكيشن ده او التطبيق ده بيستخدم في تطوير نظام التشغيل اي او اس واندرويد. تاني تطبيق معايا اسمه موبايل رودي، هو ده المحرر الخاص بالمنصة المرئية بصورة كبيرة مما يجعلك ترى النتائج من وجهة نظر المستخدم. يعني لما اجي اعمل منصة بيبتدي يظهر لي المنصة اكني مستخدم بالظبط، يعني اكن المستخدم هيدخل عليها ويتعامل بيها، فهو بيديني صورة للمستخدم هيشوف ايه على المنصة بتاعتي. رقم 3 اللي اسمها ابس بيلدر، ومن اسمها بيلدر يعني بناءة، وهي منصة فعلا ساعدت في نشر اكتر من 500 الف تطبيق حتى الان. منصة رقم 4 اسمها ابي باي، يمكنك تحقيق الدخل من الاعلانات ومتابعة التحليلات. ممكن احقق دخل من الاعلانات وكمان اتابعها من خلال التطبيق ده. يقول لي جود باربر، من خلال المنصة يمكنك التحكم بكل تفاصيل التطبيق دون استخدام كود برمجي واحد. يبقى أنا هنا مش بستخدم إيه؟ كود برمجي واحد، أنا ممكن أتابع المنصة وأتحكم فيها من غير ما استخدم إيه؟ كود برمجي، حتى لو كود برمجي واحد.
يقول لي المنصة رقم 6 اللي اسمها شاوتم. منصة شاوتم تأسست عام 2011، والمعلومة دي مهمة، موضع أسئلة في الامتحان. ويقول لي تبدأ خطط حجز المنصة من $49 شهريا. يبقى أنا لو عايزة أحجز على هذه المنصة، بداية الحجز بيبقى من 49 دولار شهريا. ودي برضو معلومة مهمة نخلي بالنا لأنها موضع أسئلة. ابلكيشن رقم 7 اسمه اب ماشين. ده يتوفر في المنصة أدوات فحص وتحليل التطبيق في مرحلة الإنشاء وحتى مرحلة الإطلاق. يعني هو بيقدر يفحص لي ويحلل لي التطبيق سواء في مرحلة الإنشاء أو حتى بعد ما أنا أعمل له إطلاق. آخر ابلكيشن معايا اسمه ابل ميكر، وده تقوم المنصة بإنشاء التطبيق خلال 20 دقيقة فقط. يبقى ابل ميكر، ابل افتكروها ابل، بتنشئ المنصة من خلال 20 دقيقة فقط. ناخد بقى الأسئلة اللي جت على الجزء ده. يقول لي في حال كانت التطبيق مثبتة على جهاز منصة ابري اي او تتيح انشاء وتطوير التطبيقات الخاصة بنظام الاي او اس فقط. احنا قلنا غلط، هو بيعمل تطوير للاي او اس وكمان الاندرويد. يقول لي منصة شاوتم مجانية. غلط، احنا قلنا بدء الحجز على منصة شاوتم بيبتدي من $49 شهريا. يظهر تطبيق الجوال كرابط على الجوال عند الضغط عليه يقوم بفتح التطبيق. الإجابة غلط، احنا قلنا يظهر تطبيق الجوال كأيقونة، يعني بيبقى في شكل أيقونة مش كشكل رابط. أسئلة اللي هو الاختياري. أول سؤال معايا يقول لي المحرر الخاص بمنصة مرئي بصورة كبيرة مما يجعلك ترى النتائج من وجهة نظر المستخدم. هو موبايل رودي. عندي سؤال اللي بعد كده، تقوم منصة بإنشاء التطبيق خلال 20 دقيقة فقط. احنا قلنا 20 دقيقة يبقى ابل ميكر. تقوم منصة ابل ميكر بإنشاء التطبيق خلال كام دقيقة؟ من خلال 20 دقيقة. نكمل مع بعض بقية الأسئلة. يقول لي يتوفر في منصة أدوات فحص وتحليل التطبيق في مرحلة الإنشاء وحتى مرحلة الإطلاق اللي هو اب ماشين. منصة شاوتم تأسست عام كام؟ قلنا 2011. تبدأ خطط حجز منصة شاوتم من كام دولار شهريا؟ قلنا $49 شهريا. السؤال اللي بعد كده، منصة ساعدت في نشر أكتر من 500 ألف تطبيق حتى الآن. احنا قلنا من اسمها بيلدر اللي هو اب بيلدر. من خلال منصة يمكنك التحكم بكل تفاصيل التطبيق دون استخدام كود برمجي واحد اللي هو جود باربر. يظهر تطبيق المحمول على الجوال في شكل أيقونة، وتقسم فئات تطبيقات الأجهزة المحمولة حسب الاستخدام. بكده نكون خلصنا معاكم الجزئية دي. ننتقل لجزئية جديدة، كيفية بناء التطبيقات. أنا عشان أقدر أبني تطبيق همر بأربع مراحل. أول مرحلة وضع المتطلبات، يعني قلم وورقة واكتب كده أنا عايزة من التطبيق ده، عايزة أحط فيه يبقى أول حاجة وضع المتطلبات تشمل المرحلة الأولى اللي هي تحديد ميزات التطبيق ومتطلباته الوظيفية والأدائية. تاني مرحلة ابتدي أصمم بقى. خلاص أنا على القلم ورقة كتبت الحاجات اللي أنا عايزاها من تطبيق، ابتدي بقى أمسك الجهاز بتاعي وابتدي أصمم التطبيق بتاع الجوال، وبالتالي عن طريق بناء واجهات أولية وتطويرها. رقم 3، بعد ما خلاص حطيت التصميم عايزة اعمل له برمجة عشان اقدر التصميم ده يقدر يشتغل. وبالتالي المرحلة رقم 3 اللي اسمها برمجة التطبيق، وهي عبارة عن المرحلة البرمجية للواجهات الأمامية والخلفية للتطبيق. واخر مرحلة معايا الاختبار. يبقى انا اول حاجة حطيت المتطلبات بتاعتي، صممت التطبيق وعملت له البرمجه بتاعته، واخر حاجه خلاص ابتدي اختبره اشوف التطبيق ده كده خلاص تمام جاهز للنشر ولا لا، وابتدي اعمل له نشر. هو المرحله دي بيحصل فيها اختبار تحقيق المنتج للهدف المطلوب من حيث الوظائف والتاكد من عدم وجود اي اخطاء. ناخد بقى الاسئله اللي جت على الجزء ده. يقول لي مرحله برمجه التطبيق تسبق مرحله التصميم. الاجابه غلط، احنا قلنا وضع المتطلبات ثم التصميم ثم البرمجه ثم الاختبار. البرمجه مش قبل التصميم، بالعكس ده التصميم هو اللي قبل البرمجه زي ما احنا شايفين هنا. السؤال اللي بعد كده يقول لي تعد مرحله هي اول مرحله في عمليه بناء التطبيقات؟ طبعا هي مرحله وضع المتطلبات. بعد كده هناخد انواع تطبيقات الهواتف الذكيه. في عندي 4 انواع من التطبيقات. في تطبيقات اسمها نيتف، يعني تطبيقات اصليه، يبقى تطبيقات الجوال الاصليه اللي اسمها النيتف ابس. وتطبيقات الجوال متعدده المنصات كروس بلاتفورم ابس. وتطبيقات الجوال الهجينه هايبريد ابس.
وتطبيقات الويب التقدمية اللي هو Progressive Web App واختصارها BWA. ناخد حاجة حاجة. أول حاجة تطبيقات الجوال الأصلية اسمها Native Apps، ومن قبل ما أقرأها هي عبارة عن تطبيقات خاصة فقط بالهاتف، وما ينفعش اللي أنا أنقلها من جهاز للتاني، وما ينفعش أشغلها على أي أجهزة أخرى. نقرأها مع بعض. يقولي لا يمكن تشغيلها على الحاسوب، يعني هو دي حاجة خاصة بالهاتف. رقم 2 هي تطبيقات برمجة لنظام تشغيل معين فقط، وتعد تكلفة تطوير وصيانته مرتفعة نسبيا، يعني لا قدر الله لو حصل أي مشكلة في التطبيقات الأصلية بالهاتف عشان أقدر أعمل لها صيانة أو أطورها، التكلفة بتاعتها إيه؟ مرتفعة. مثال على التطبيقات دي الكاميرا، يعني دلوقتي الكاميرا ده تطبيق موجود على التليفون، هل أنا ينفع أنقل تطبيق الكاميرا على الحاسب؟ ما ينفعش. طب الكاميرا لو حصل فيها أي عطل، هل من السهل اللي أنا أصلحها؟ من السهل، ولكن التكلفة بتاعتها بتكون إيه؟ كبيرة. طب نيجي بعد كده تاني نوع من انواع تطبيقات الجوال، اسمها تطبيقات جوال متعددة المنصات، يبقى من خلالها بقدر افتح كذا منصة، اسمها كروس بلاتفورم ابس. وطبعا المصطلحات الانجليش يا جماعه مهمه جدا، حتى انا لو تحول رقمي عربي. هنا يقول لي يتم انشائها باستخدام لغه عالميه واحده مثل جافا سكريبت. وجافا سكريبت اللي ما يعرفهاش هي لغه من لغات البرمجه، لغه عالميه. ومثال على التطبيقات دي هي متصفح كروم. عشان الحته دي بتيجي كتير في الاسئله، عايزين نربط مع بعض كده متعدد المنصات مع جافا مع كروم. يبقى كروم من خلاله اللي هو جوجل كروم ابتدي افتح العديد من المنصات، والبرمجه المستخدمه في جوجل كروم هي اللغه العالميه جافا سكريبت. رقم 3 تطبيقات الجوال الهجينة اللي اسمها الهايبريد ابس. ومن اسمها هجينة يبقى هي حاجة ليها علاقة بمتصفح الويب وليها علاقة كمان بالايه؟ بالتليفون. يبقى اللي فوق ده كان خاص بالتليفون فقط اللي هي النيتيف ابس. اما المتعدد المنصات دي حاجه ليها علاقه بالايه؟ بالانترنت. اما الهجينه هو ميكس ما بين الاتنين، فاذا تستعمل في عرضها ضمن الجوال محركات عرض صفحات الايه؟ الويب. يبقى هي رابطه ما بين الجوال وصفحات الويب. مثال عليها اوبر. اوبر ده تطبيق خاص بالتليفون، ما ينفعش احطه على حاسب. في نفس الوقت هو كده ربط التليفون اللي هو تطبيق خاص بالتليفون، وفي نفس الوقت بربطه بايه؟ مصفحات الويب. رابع حاجه تطبيقات الويب التقدميه، ومن اسمها تقدميه فاذا هي ليها علاقه بالاتصال بالانترنت. تطبيقات الويب التقدميه تحتاج الى اتصال في الانترنت، تعتبر حجمها صغير جدا بالمقارنه مع التطبيقات الاصليه في نظام التشغيل. تتشابه تطبيقات الويب التقدمية مع تطبيقات الويب الهجينة، يبقى التقدمي مع الهجين الاتنين يتشابهوا مع بعض. ومثال عليها تطبيق إدارة المهام. ناخد بقى الأسئلة اللي جت على الجزء ده. سؤال رقم 1، متصفح كروم من أمثلة التطبيقات متعددة المنصات؟ الإجابة طبعا صحيح، احنا قلنا من خلال كروم بفتح كذا منصة. بعد كده تستعمل تطبيقات الجوال الهجينة في عرضها ضمن الجوال محركات عرض الويب. احنا قلنا هو ربط الجوال مع الويب، يبقى إذا هجين، فالإجابة صحيحة. تطبيقات الجوال الأصلية لا يمكن تشغيلها على الحاسوب، طبعا الإجابة صحيحة، وأخدنا مثال عليها الكاميرا. أنا ينفع أنقل أي تطبيق من التطبيقات اللي هي متداولة، ولكن ما ينفعش أنقل التطبيقات اللي هي الخاصة بالتليفون على أي جهاز حاسوب آخر، والمثال عليها قلنا الكاميرا. تطبيقات الويب التقدمية تحتاج إلى اتصال في الإنترنت. احنا قلنا فعلا تقدمية محتاجة إنترنت، في الإجابة صحيحة. تتميز تطبيقات الويب التقدمية بتوفير وسيلة مختصرة للوصول إلى موقع ويب ضمن الجوال. الإجابة صحيحة. السؤال اللي بعد كده، تتشابه تطبيقات الويب التقدمية مع التطبيقات متعددة المنصات؟ الإجابة غلط، احنا قلنا تتشابه تطبيقات الويب التقدمية مع تطبيقات الويب الهجينة. يعتبر تطبيق الكاميرا من التطبيقات متعددة المنصات؟ قلنا غلط، تطبيق الكاميرا يعتبر من تطبيقات الجوال الأصلية. تطبيقات الجوال الهجينة يتم إنشائها باستخدام لغة عالمية واحدة مثل جافا سكريبت. غلط، احنا قلنا تطبيقات الجوال متعددة المنصات اللي هي ليها علاقة بكروم بستخدم فيها لغة عالمية اللي هي اسمها جافا سكريبت. نكمل مع بعض الأسئلة. هناخد دلوقتي أسئلة الاختياري. يتم إنشاؤها باستخدام لغة عالمية واحدة مثل جافا سكريبت. احنا قلنا تطبيقات الجوال متعددة المنصات. السؤال اللي بعد كده هي التطبيقات المبرمجة لنظام تشغيل معين فقط. هي تطبيقات الجوال الأصلية. تعتبر ايه؟ حجمها صغير جدا بالمقارنة مع التطبيقات الأصلية في نظام التشغيل، هي تطبيقات الويب التقدمية. ومن تقدمية يبقى حجمها صغير. احنا كل ما يحصل تقدم في أي حاجة في الدنيا الحجم بيصغر والمنفعة بتزيد، فإذا تطبيقات الويب التقدمية بيبقى حجمها صغير جدا. يعتبر متصفح كروم من ايه؟ من تطبيقات متعددة المنصات.
احنا قلنا نربط كروم بمتعدد المنصات بجافا سكريبت. يعتبر تطبيق اوبر هو عبارة عن تطبيق هجين هايبريد اب، لان هو بيربط ما بين الجوال الهاتف وفي نفس الوقت بالايه بمتصفح الويب. تعد تكلفة تطوير وصيانة مرتفعة نسبيا. تعد تطبيقات الجوال الاصلية، واحنا خدنا مثال عليها الكاميرا، بتكون مرتفعة نسبيا. نكمل مع بعض. يعد تطبيق إدارة المهام من تطبيقات الويب التقدمية. يتميز حجم تطبيقات الويب التقدمية ان هو يكون صغير جدا طبعا بالمقارنة مع التطبيقات الأصلية. توفر جوجل أداة أمنية لفحص التطبيقات لتجنب السلوكيات الضارة، بتسمى جوجل بروتكت من اسمها، أداة أمنية يبقى جوجل بروتكت، حماية جوجل. اخر سؤال معايا. تتشابه تطبيقات الويب التقدميه ب WA اللي هو بروجريسيف ويب اب مع تطبيقات مع تطبيقات الجوال الهجينه. قلنا التقدميه مع الهجينه الاتنين يحصل ما بينهم تشابه. وبكده نكون خلصنا معاكم شرح الجزء الثاني من موديول الموبايل ابلكيشنز. انتظروا معايا الجزء الثالث. ما تنسوش تدعمونا بشير ولايك للقناه عشان نقدر نقدم لكم كل جديد، وبالتوفيق للجميع.